المزيت الديوتي النصاب. دابا عرفتوا المغاربة بانه راه ما كاين لا zéro تفاهه ولا هم يحزنون، بيع وشرا، بيع وشرا، كاين لا هادي جمعية مدابزه مع جمعية، جمعية خصها محامي، هذا المحامي غيمشي مع هذا المحامي وهذا المحامي، فهمتوا، ويتناقشوا بيناتهم شوية، يدوروها شواهد طبية، شوية يدوروها تنازلات، شوية المغاربة فينكم نتوما هاكو جلسوا على هذا العق دور. وهنا غنقول غنتوجه برسالة للنيابه العامة وناشدكم الله، باش نقول لكم كاينه يقظه، خص تكون يقظه بنكيه. شوفوا لي التحويلات اللي ما بين المزيت وطالونه، طالوني القحيبه القواده اللي ما عرفتش، اختاروا نتوما كيما بغيتو تقولوا ليها قولوا ليها. انا تنقول النيابة العامة شوفوا التحويلات المالية اللي ما بين طالوني والمزيت، سهلة سهلة مهله، تحويلات اللي ما بين طالوني وما بين المزيت. يشوفوا القضايا اللي كيمشي لها المزيت هي خدمة لطالوني، طالوني اللي تا هو يدوه ملطخه، كان تاجر بالبنات المغاربة وتكرفص عليهم وسمح فيهم في تركيا. كاينين بنات اللي قتلهم البرد والثلج، كاين بنات هذا. يجي واحد يقول لكم، تنقول لكم المغاربة راه ما كاين لا zéro، كاين مصالح تتخدم تما وكل شيء. هذا الشيء كامل شكون اللي غادي يطلع؟ طلعوا نتوما كوانب كلكم دايرين ها، شي كيجي من البدوية، شي كيجي من هنا، شي كيجي من هنا، والمزيت خدام كيبزنس في عباد الله، اللي هو اصلا هو اصل التفاهاتي، هو اصل التفاهاتي. شتي المزيت راه بحالو بحال جيراندو باش يفضح صحاب المخدرات اللي كيعطيه الفلوس، كيحيد ليه الفيديوهات وكيمحو فساده، واللي ما عطاهش الفلوس كينوض يعطي لمو. جيراندو هو المزيت. وعاد نجبد لكم راه كاينه العلاقة ما بين جيراندو وما بين المزيت وما بين حليم ولد السرباي، حليم ولد السرباي وعلاقته بالمزيت وعلاقته بزكيكو، على كلهم خوانه للوطن. من الاخر من الاخر من الاخر، ما يجيش شي واحد يكذب عليا يقول لي zéro تفاهه. جمعيات كيتناقشوا على الفلوس، لا انا اللي غنقول هادي، لا انا اللي غادي نقول هادي، لا انا المحامي هو اللي درت هادي، لا البقالي درت هادي، المزيت يديروا هادي. كنوضوا الحيحه، كنجيبوا شكون؟ كنجيبوا حطب جهنم، نعيمه البيضاوية تجي مع هذا، والاخرى تجي مع هذا، مولينيكس يجي مع هذا، طالوني يجي مع هذا، ودوروها بيناتهم والعاقه كدور. وهذا وحنا حادين شنو دايرين؟ دايرين ها ها. وفين هي التفاهة؟ ما بقاتش التفاهة، ولاو التنازلات.